اسمع النغم يا عبود بين صوت الشلالات وصوت هالغنمات. ما شاء الله، ما شاء الله. ثلج. وحد الله، وحد الله وصلي على النبي، وحد الله وصلي على النبي. لك شوف هالجو ما أحلى يا ابني. إذا بتجي على هالمنطقة أول شي بتصلي على النبي، تصلي لك ركعتين، وبتقعد بتحط الدولة على النار، وبتحط ايش تشتهي، وبتقعد وبتتفكر بخلق الله، وبتوحد الله، وبتصلي على النبي. ما شاء الله.